خليني أحكي لكم قصة قبل ما أبدأ. بسم الله السلام. مرة هاجر بنتي كانت حاملة بإيدها لعبة ديناصور كبيرة وتقيلة، رفعتها فوق وبكل قوتها خبطتها بالطاولة، فكانت النتيجة خزقة كبيرة. قمنا رحنا على المحل وحكينا لواحد من البياعين، على فكرة ترى طاولاتكم مش مناح، عشان بنتي عملت كذا فصار كذا. طلع علينا البياع بغرابة وحكالي: يا مدام، هاي اسمها كوفي تيبل، بتحطي عليها فنجان القهوة وبتشيليه، بتحطي الفنجان بتشيلي الفنجان، ولو ضليتك 100 سنة تحطي وتشيلي بهالفنجان ما حيجرى لها شيء. أما إنك تجيبي ديناصور وتخبطيه بالطاولة، معلش يعني. أنا طقطقت رأسي صراحة وروحت، لأني فهمت إن اللي صار سوء استخدام، مش الحق على إيكي أبدا. طيب نرجع لاسم الله السلام. السلام الذي سلمت ذاته وصفاته من كل عيب، وسلمت أفعاله من كل شر. بس لحظة، سلمت ذاته من كل عيب هاي بنعرفها، يعني أن الله كامل ليس كمثله شيء. بس كيف يعني سلمت أفعاله من كل شر؟ طب والشر اللي مال العالم هذا من إيش؟ خليني أقول لك. الشر هذا نوعين. النوع الأول هو من الصنف اللي عملته هاجر، سوء الاستخدام. ما بصير تلوم الصانع على سوء استخدامك. غسالة الملابس تحطش فيها طناجر وتحكي الغسالة مش نافعة. الله سبحانه وتعالى خلق العالم وعطانا تعليمات، القرآن والسنة، وإذا طبقناهم وحللنا الحلال وحرمنا الحرام حنعيش في سلام. في سلام مع أهلنا وأصحابنا، في سلام في شغلنا ودراستنا، في سلام في جسمنا وصحتنا ونفسيتنا وراحة بالنا. وفي الحديث: اللهم أنت السلام ومنك السلام. وطالما في ناس مصرة إنها تكذب وتسرق وتقتل وتشوف حالها وما تطلع زكاة، حيصير شر أكيد. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. الحروب والفقر والمجاعات والتلوث سببها إنه الناس ما بتسمعش الكلام، وهذا الشر ضروري على فكرة عشان الناس تتعظ وترجع لمنهج الله السلام. والنوع الثاني من الشر بيكون شر ظاهري غير حقيقي، الغرض منه العلاج أو التأديب، زي الدكتور اللي بخدر المريض وبيجيب مشرط وبيفتح بطنه وبيسيل دمه عشان يعمل له العملية، وبعدين المريض بيتوجع وبياخد علاج أو أدوية. وكل ما كان المرض أقوى كان العلاج أصعب. بس بالنهاية ما حدا بيحكي عن الدكتور إنه شرير، بس الصغار بيحكوا دكتورنا برواوة، الكبار بيروحوا لحالهم على الدكتور. الله سبحانه وتعالى بيعرضنا لمواقف إحنا بنشوفها شر بس هي لمصلحتنا. ممكن نكون ماشيين بطريق غلط وبده إيانا نصححها، يمكن بده يقوينا، بده إيانا نتعلم مهارات جديدة أو نخترع حلول جديدة، أو يمكن بده يرفع درجتنا بالجنة. وأحيانا الله السلام بياخد منا أشياء تأديبا، والتأديب مو شر، التأديب حب وخير وسلام. زي مثلا أبوك اللي أخذ منك التليفون عشان أبصر أنت شو مخبص، هو ما بده يأذيك، هو شايف إنك مش قد المسؤولية، والتليفون هلأ يمكن يعمل لك مشاكل. ما في شر بيجي من الله السلام، أفعال الله كلها خير. اسمعوا قول الله: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. خير؟ نزع الملك وذل الناس خير؟ كله خير. ترى احنا في الدنيا لسه، الدنيا امتحان، احنا شغلنا نصبر ونشكر ونتعلم ونصير أحسن ونفيد الناس، وهيك بنكون نجحنا بالامتحان وكسبنا الجنة دار السلام. آخر شغلة، الله السلام يعني إذا ذكرته شعرت بالسلام، وزال الخوف وزالت الوحشة وأنست به واطمأننت إليه. والاتصال بالله بينظف النفس من عيوبها، من البخل ومن الغل والكبر والكره والحسد. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. خلاصة الكلام، لازم نحسن الظن بالله، لأن الله هو السلام. وما تعملوا زي هاجر.